السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي طلاب جريد 7. هنحل مع بعض إن شاء الله بسرعة موديل إكزام من واحد من الموديل إكزامز اللي امتحنتوهم، ونشوف الحل بيبقى إزاي. Question 1 find the mean of، وعندنا number of data. تمام. المين إحنا عارفين equal sum of data على النمبر اوف داتا. طيب هم عددهم كام؟ عددهم 6 1 2 3 4 5 6. طيب السم بتاعهم كام؟ 3 بلس 2 بلس 1 بلس 4 بلس 5 3 بلس 3 9 بلس 4 13 13 18 18 and 6 ايه 21 21 over 6. تمام. هنا 3 بلس 3 6 10 15 21. تمام. 21 over 6 equal 3.5 حتى من غير كالكوليتور. يعني 3 times 6 equal 18 18 ويتفضل معانا 3 over 6 يعني half. تمام. ده إجابة أول سؤال اللي هو اختيار نمبر B. question 1 نمبر B. طيب عايزين الميديان. احنا قلنا الميديان بنجيبه باننا اول حاجه بنعمل اوردرنج. فاصغر رقم فيهم دول هيبقى بالشكل التالي 5، ونروح شاطبين عليه عشان ما نجيش عنده تاني. بعدين هنلقى فيه 6، نكتب 6 ونشطب عليها. بعدين في 2 7 نشطب عليهم. بعدين هنلقى فيه 8 ونشطب عليه. في 8 تانية وفي 10. كده خدنا كل النمبرز، شطبنا عليهم كلهم. تمام. طيب ده اول خطوه، عملنا اوردرنج. تاني حاجه الميديان موجود في الميدل بوزيشن. الميدل بوزيشن هنجيبه ازاي؟ مجموع النمبرز بلس 1 اوفر 2. مجموعهم كام؟ 1 2 3 4 5 6 7. 7 بلس 1 اوفر 2. ده الميدل بوزيشن. ده الميدل بوزيشن. يعني 8 اوفر 2 يعني in the fourth place. رابع مكان فيه الايه؟ فيه ال 7. يبقى اذا الاجابه 7. تمام. ومن غير كده احنا المكان اللي في النص على شماله 3 نمبرز وعلى يمينه 3 نمبرز، فهو كده كده الميدل بوزيشن. تمام. بس اهم حاجه ان احنا نعمل اوردرنج. طيب question 3 find the median in the following set of data. برضه هنعمل اوردرنج، وعشان نعمل اوردرنج ومن غير لخبطه لازم نرتبهم صح. فناخد نمبر 1 ونشطب عليه، نمبر 2 ونشطب عليه 3. وبعدين اول واحد 0 اهو. شوف بان لما ما شطبناش عليه. تمام. وبعدين 6 لا 5 اهو. وبعدين نشطب على ال 5 6 and 6. تمام 8. اولا اوردرنج. ثانيا عددهم كام؟ 1 2 3 4 5 6 7 8. عددهم 8. يبقى الميدل بوزيشن موجود فيه 8 بلس 1 اوفر 2 يعني 4.5. يعني في المكان ما بين الرابع والخامس. ما بين الرابع والخامس. طالما هو ما بين الرابع والخامس يبقى نجمعهم و divide by 2. يعني 8 by 2 يعني 4. يعني الإجابة هتكون 4. question 4
is the triangle whose sides are دولة are right angled. تمام. يا فيثاغورس بتقول ايه؟ بتقول ان ال- the sum of squares of two sides are equal to the hypotenuse. عشان كده بنختار أصغر رقمين ونعملهم سكوير. 24 سكوير بلس 45 سكوير، وناخد الرقم الثاني الكبير ونعمل له سكوير. لو هما الاثنين طلعوا قد بعض فده معناه ان ده رايت انجل. تمام، فيثاغورس بتقول كده. طيب احنا لو جبنا السكوير بتاع ال 24 وال 45، تمام، هنلاقيهم انهم قد بعض. اختبر بنفسك. 51 squared equal 2601. تمام. هتلاقي التاني برضو 24 square plus 45 square هتلاقيه برضو 2601. يبقى are equal، يبقى ده right angle. find x برضو من فيثاغورس. 9 squared minus 5 squared equal x squared. تمام، يعني 81 minus 25 equal x squared اللي هي 56. تمام، ده هي x squared. يبقى ال x equal root of 56. الروت of 56، تمام، الروت of 49 ب 7. يبقى الروت اوف 56 اكبر من ال 7 بشويه. يبقى اذا الاختيار الاول. ما عندناش يعني، ممكن ما نستخدمش الكالكوليتور خالص. تمام، احنا عندنا الروت اوف 49 ايكوال 7. 7 تايمز 7 49. طيب ده اكبر منه شويه، يبقى اكيد هيكون اكبر من ال 7 مش اقل منه. بكل سرعه وبكل بساطه. Complete the table by using the equation. هنا ماينس 2 مضروبة في اكس، يعني ال1 هنضربها في ماينس 2 وهنضربها في 2 وهنضربها في ماينس 3 هيدينا ده. find mean number of data دول 6، يبقى هنقسم على 6. هنجمعهم هيدينا 7 plus 10 17 20 26. 26 divided by 6 equal 4. 4 by 6 equal 24، ويتبقى 2 over 6 يعني 0.3. يعني هتبقى بوينت كمان 3333، لأن ده 2 over 6 يعني 1 over 3. How far from the wall must you place a ladder of length 15 meter؟ السؤال ده مع إنه صعب بس موجود زيه في الكتاب. تمام. بيقول لك إن فيه لادر مسنود على حيطة. تمام. واللادر ده touch a point 20 meter above the ground. تمام، يعني هنا 20. تمام، واللادر 50. اللادر لينث 15 15. تمام، فاحنا عايزين الايه؟ how far from the wall، يعني هو اللادر بعيد قد ايه عن الوول. يعني ده طبعا الوول لازم تكون يعني ايه perpendicular to the earth. لازم تكون الوول عمودية على الإيرث. فاحنا ده تريانجل. هنجيب من فيثاغورس 15 سكويرد minus 12 سكويرد equal، تمام، 225 minus 144 equal 81. تمام. ف ال 81 الروت بتاعها لو سمينا ده اكس، فده الاكس سكوير. الروت بتاع الاكس سكوير equal 9. ABC is a right angle triangle at B. هنرسم بكروكي، يعني
بشكل تقريبي عشان تتضح لنا بس الصورة. هنسمي A B، والبي هي الرايت انجل، و C. ويقول لك ال AD، بيقول لك ان ال D is a point on BC، موجودة هنا. تمام، بس ال AD 18، يعني ده 18. ال BD 9. تمام. ال CD 4. find AC. find AC. هنسمي ده X. تمام. الاكس ده نقدر نجيبه من السمول ريكتانجل، السمول تريانجل ده، من فيثاغورس. 18 سكويرد minus 9 سكويرد equal x سكويرد. تمام. آه يعني الاكس سكويرد equal، هنحسبها بالكالكوليتر، 18 سكويرد minus 81 يدينا 243. 243. تمام. يبقى الاكس 243، الاكس سكويرد 243. طيب نقدر نجيب الاي سي. الاي سي سكويرد ايكوال اكس سكويرد بلس البي سي كله سكويرد. طيب اي سي سكويرد ايكوال 243 اللي احنا جبناه، مش محتاجين نجيب الروت ولا حاجه، احنا عاوزين السكوير بس. تمام. البي سي سكويرد يعني 9 بلس 4 مجموعين على بعض، يعني 13 سكوير. تمام. فهنجمعهم نشوف. هنجمع 243 بلس 13 سكوير بيدينا 412. هنجيب الروت اوف 412، ده هيدينا كام؟ 20.9 .297. يعني كأنها، يعني هي المفروض هتطلع تقريبا 20.3، بس يعني أقرب حاجة ليها البي. تمام. هي المفروض إنها تكون 20.3. تمام. find mode in the following set of data. احنا قلنا المود هو الرقم اللي ليه أكبر فريكونسي. أكبر فريكونسي هنا ال 8، يبقى المود هو ال 3. المود هو ال 3، يبقى الحل هنا نمبر سي. وبكده نكون حلينا الامتحان بسرعة، وأتمنى لكم التوفيق في الامتحانات وسائر الأعوام إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.